كيف استثمرت الإشارات القرآنية في تطوير الرياضة التي ابتكرتها، والتي ستكون البديل الصحي الوحيد لكل الرياضات في العالم. تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. إن علاقة رياضتي بالقرآن المجيد هي من جهتين: تكرارات التنحيف لم أكن أعرفها، وبعد أن استنبطتها من القرآن جربتها ورأيت بعيني فعاليتها. أما بعض تفاصيل رياضتي فاكتشفتها قبل أن أبحث في القرآن، ولكن بعد ذلك بسنين طويلة قارنت اكتشافاتي تلك بالقرآن فوجدتها متطابقة، وذلك كما يلي: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. هذه الآية هي الوحيدة التي حوت كلمة ضامر، والتي جذرها هو الفعل ضمر، ومعناه في اللغة كما ذكر معجم مقاييس اللغة: ضمر الفرس وغيره ضمورا، وذلك من خفة اللحم، وقد يكون من الهزال، ورجل ضمر خفيف الجسم. إذن هذه هي الآية الوحيدة التي تتكلم عن حرق الشحوم، حيث أن الدابة الذي كان يركبها الحاج كانت تقطع مسافة طويلة إلى درجة أنها تحرق نسبة من الشحوم كبيرة فتصبح نحيفة نحيلا. كيف استنبطت تكرار التنحيف إذن؟ كلمة ضامر بما أنها ذكرت في القرآن مرة واحدة فلا يمكنني استنباط شيء منها لوحدها إلا بالاستعانة بغيرها، بينما كلمة كل التي سبقتها فتكررت وفق موقع تنزيل 377 مرة، حيث تجدها في الموقع عند البحث عن الجذر اللغوي كللة، وهذا منطقي جدا، فكلمة كل في معناها تستبطن معنى التكرار، لأن كلمة ضامر تدل على ضامر واحد، أما دخول كلمة كل عليها فجعل العبارة كل ضامر فأصبحت تشمل ضامرا واثنين وثلاثة وأربعة من الضامرين وأكثر من ذلك، أي أن كل هي التي تسببت في أن يصبح ضامر مكررا ضمنيا، فأصبح المعنى الإجمالي أنك تهدف إلى نتيجة واحدة، وهي أن توصف أنت مثلا بأنك ضامر أي نحيل، ولهذا ذكرت ضامر مرة واحدة، ولكن لتصل إلى هذه النتيجة فأنت ستقوم ب377 تكرارا. كون نهاية الرقم 377 تمثل مواليدي التي هي 77 ميلادية، فلربما تكون فيه إشارة إلى أن من سيكتشف هذا الاكتشاف مواليده 77. أما بقية تفاصيل رياضتي فالإشارات القرآنية إليها تتفاوت من حيث مستوى قوة الإشارة، وإليك أمثلة. وزادكم في الخلق بسطة، بما أن الآية تتحدث عن أشخاص عاشوا قبلنا وكانوا أكثر طولا وأكثر عرضا، وبما أن هذا دليل قوة من ناحية، وبما أنه توسع في الحجم العام من ناحية ثانية، ومشابه لتوسع لاعب كمال الأجسام عرضا في الحجم كلما ضخمت عضلاته، فكانت هذه الآية تقع في الجزء الثامن من القرآن، والذي رقمه مطابق للتكرار 8، والذي نقوم به لتضخيم العضلة وتقويتها. وعلاقة الرقم 8 بالتضخيم معروفة عالميا وليست فقط في رياضتي. ترتيب هذه السورة هو السابع بين سور القرآن، والرقم 7 يمثل مرحلة من مراحل التطور في رياضتي، مرحلة من مراحل الراحة، حيث تمرن أنت العضلة فيها مرة في كل 7 أيام. فوكزه موسى فقضى عليه، بما أن الآية تدل على قوة موسى المميزة، فكان رقم الآية 15، وهذا الرقم كما شرحنا في موسوعة الرياضية سواء في الكتب أو الحلقات في قناة الرياضية، إنما يمثل عدد التكرارات التي يقوم بها اللاعب في حالات أهمها هي قوة التحمل التي تفيده في الفنون القتالية. كذلك سترى في الأجزاء القادمة من هذه الموسوعة عندما نصل إلى التقنية التي تحدثنا عنها والمختصة باختراق سقف الأوزان كيف أنها تعتمد 15 تكرارا
بهدف تنمية العضلات واكتساب القوة. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. هذه الآية أيضا فيها إشارة إلى قوة موسى البدنية، فجاء رقم الآية أيضا من مضاعفات الرقم 15، وهذه الآية موجودة في الجزء 9 من القرآن. الرقم 9 يمثل أيضا مرحلة متطورة من مراحل الراحة في رياضتي، حيث تمرن العضلة فيها مرة في كل 9 أيام. قال أتعبدون ما تنحتون. هذه الآية عدد كلماتها 4، وتتكلم عن النحت، فكما مر معك في حلقات سابقة فلتنحت جسمك نحتا بمعنى أن يكون متناسقا جميلا، فمن أشد الأمور أهمية هو أن تؤدي التمارين بسرعة معتدلة، حيث يستغرق تقلص العضلة في أبطأ حالاته 4 ثوان، وفي أسرع حالاته يستغرق التقلص والتمدد بمجموعهما 4 ثوان، لأن البطء يسمح لكافة أجزاء العضلة أن تشارك في حمل الوزن، وبالتالي للنمو المتناسق فيما بين هذه الأجزاء، بينما السرعة فتتفاعل مع الجاذبية الأرضية التي ستسرق منك بعض الوزن المتمرن به. النحت ورد في القرآن مرات 4، لكن في هذه الآية تحديدا كان الكلام عن نحت ما يشبه الأجسام البشرية، بدليل آية قبلها هي ما لكم لا تنطقون. لمزيد من المعلومات تجدون تحت الفيديو روابط تتعلق بهذه الرياضة، والحمد لله رب العالمين.